On commence. Donc, بعدنا درنا l'insertion ديال 3 scripts 3 كما كتشوفوا 3 scripts هنا pour l'état الاول et aussi sélectionner le deuxième. Donc on a 3 scripts aussi pour le deuxième lutin. Donc après ça, donc regardez bien comme l'exécution, اش كيوقع. donc l'exécution انهم تيشونجو هذا، ولكن شنو كيوقع انهم تيبقاو خصني نبقى نكليكي انا بليزيور فوا وكثر من هذا. دونك شنو خصني ندير؟ خصني ندير تو سامبلومون واحد الكليك واحد وخصهم يتحركوا بيان سور. دونك كيتي لاغيير بلان، نعاود نجليسي بيه نرجعو لا بوزيسيون ديالو هنا باغ اكزومبل هنا سي بون. دونك نشوف شنو هو سكريبت، شنو هو الكومون، شنو هو الكود او بيان لوردر اللي غادي يعطي ان هذا يدير بليزيور اكسيون في هذا. شنو هو الكود؟ بيان سور غنمشي للكونترول. دونك اون فا كونترولي هاد لي دو ليتان. On clique sur contrôle, regardez que contrôle qui n'a تحت من événement. Donc on clique sur contrôle. Donc si on clique sur contrôle, غادي نحاول نشرح لكم هاد l'ensemble ديال السكريبت هنايا هما la partie plus importante في البروغراماسيون. Ce qu'on appelle les boucles. Donc هنا atteindre une seconde، يعني هنا يقدر يتسنى واحد سكوند. عندي هادي نحطها هنا بعد باش تفهموها ريبيتي 10 فوا، يعني غادي يعاود 10 المرات انه هذيك الحركه انه يشونجي لوتان ويمشي 10 درت ليه هنا. يعاود لابد يعاود هذا الجروب هذا. دونك لابد يعاودوا هذا الجروب كامل، اللي درت هنا ريبيتيه 10 فوا. نقدر ندير موديفيكاسيون في هاد 10 ولا ندير العدد اللي بغيت. دونك هنا كاينه ريبيتي 10 فوا، كاينه هنايا ريبيتي انديفينيمون. دونك هنا غير محدوده لا ريبيتيسيون، يعني بقى. دونك غادي نحاول ندير وحده من هادو، نرجع هذيك الاولى نرجعها للبلاسمون ديالها وغناخذ الثانيه ريبيتي انديفينيمون. دونك هاد ريبيتي انديفينيمون بيان سور شنو غادي يوقع؟ خصني ندخل لونسومبل ديال لي كوموند ندخلهم لداخل. دونك كيفاش غندخلهم هنا؟ دونك خصني ندخلهم هنا، نفرق هاد الجوج هادو بيان سور، ندخل هذا فوالا. دونك شنو وقع؟ هو انني قلت ليه انا سي اون كليك سور هادي. دونك الا رجعت هادي من هاد الموني هذا باردون الا رجعت هاد الموني هذا من جاني من ايفينمون، يعني من هنا ايفينمون رجع كليكي سور ايفينمون. هنا واحد المساله مهمه ما قلتش لكم، هو ان هنا الا بغيت نكليكي الدرابو سور الدرابو فير غادي يوقع ليكزيكسيون ديال لي كوموند، او بيان نستعمل الكلافي. لاحظوا هنا كون اسباس بريسي، يعني من الا ضغطت على اسباس ديال الكلافي غادي يوقع. دونك هنا بليزيور ايفينمون نقدر نديرهم انا باش هو يلبي ليا لي كوموند اللي كنطلب منه، لي زوردر اللي كنطلب منه. نخليو هاد الكليك افيك لا سوري. دونك نلصق هادي هنا مع اونسومبل دي كوموند. Très bien. Donc نجربوا l'exécution. Faites attention que حنا بروغرامينا seulement هاد الشيء هذا، مي بروغراميناش l'autre lutin. Donc agrandir ou bien plein écran. Clic. Donc لاحظوا premier lutin بقى غادي انه قلت لي répéter indéfiniment ما غاديش يوقف. الاخر خصني تنكليكي انا عاد هو لاحظوا دونك خصني نبقى نكليكي انا بلا سوري. شاك كليك غادي يشونجي فيها لوتان، غادي يغير لومبلاسمون ديالو كيما درنا افونس 10. دونك الاخر ما غاديش يوقف، غادي نوقف كليكي كوم سا ستوب وغادي نوقف لاغيير بلان. غادي نجليسي بيه تو سامبلومون باش نرجعو لا بوزيسيون ديالو. دونك باش ما نطيحش في هاد البروبليم هذا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي كليكي على الدوزيام لوتان بيان سور، غندير ليه نفس المساله، نمشي للكونترول ريبيتي انديفينيمون ندخلها بيان سور كما درت الاخر نلصقها هنايا. دونك المشكل اللي غيوقع عندي شنو هو؟ بلان ايكرون شنو غادي يوقع الا بقيت كنكليكي؟ دونك ما غاديش يرجع. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نرجع كيتي لاغيير بلان، نوقف بعدا نوقف تري بيان
دونك غادي نحاول نجليسي نرجعهم للبوزيسيون ديالهم وغادي نمشي. دونك غادي نمشي لواحد السكريبت اللي مهم. كليكي سور موفمون، كليكي سور موفمون، ريبيتي une dernière fois، كليكي سور موفمون وغادي نرجع rebondir si le bord est atteint. يعني إلا وصلتي للحافة رجع، إلا وصلتي للجهة اليمنى رجع. دونك هاد السكريبت هذا تري امبورطون باش يرجع عندي لي دو اللي بغا يرجعو. rebondir si le bord est atteint. دونك غادي نجليسي بهم بيان سير وغندخلهم للبوكل. يعني ملي شونجي، ملي يمشي 10 ويشونجي هذا ندخلها تما. دونك فوالا rebondir si le bord est atteint. دونك ديما غادي دير هادشي وغادي يرجع. دونك غادي يرجع هذا. نشوفو نجربوها بالنسبة لواحد. ايا بلان، لاحظوا لانني لي تان الاخر بروغراميتو مي لاطخ ما درتش لي rebondir. دونك غادي نوقف، غادي نوقف دير ايا بلان، نرجعو لي تان هنايا، غندير ليهم rebondir بالنسبة لي دو. دونك اون كليك سيغ بروميير لي تان وغنقلب على rebondir. بيان سيغ هي كاينه توجور كاينه في هذا، كاينه في الموفمون. غادي نحاول ندخلها حتى هي تما. دونك شنو غادي يوقع؟ غادي اغيير بلان كبر كليكي. دونك شنو كيوقع؟ تيرجع ولكن كاين ان بروبليم. هذا البروبليم هو ان لي دو لوتان تيتقلبوا. دونك هنا غادي نرجع لواحد المساله مهمه. دونك فا ستوبي، فوالا كيتي لاغيير البلان ايكرون وغادي نمشي هنا. غادي ناخذ لوتان الاول بيان سير نرجعهم لا بوزيسيون ديالهم. دونك شنو هاد لا بوزيسيون؟ نحطهم هنا بيان سير غليسي وغادي نجي لهذا كليكي. دونك كليك سور هاد اي، كتبان لكم واحد الشكل ايكون على شكل اي. دونك هاد اي هادي، دونك غادي نكليك على اي. فوالا. دونك هنا غادي نجي نحيد هاد الغوطاسيون، ديزاكتيفي هاد الغوطاسيون ونمشي لهنا. هنا ناخذ هاد دونك قلت غنديزاكتيفي هاد الغوطاسيون هادي، نديزاكتيفيها وناكتيفي هاد السهم هذا. دونك ناكتيفي هاد السهم. اوكي. دونك نرجع للدوزيام هذا، نمشي للوطخ. سي بون، نمشي للوطخ لا ميم شوز، كليكي سور اي وقلنا غادي نحيد الغوطاسيون، كليكي على هنا. بيان. دونك ونعاود نديزاكتيفي هذا. نمشي ليكزيكسيون دابا. بيان سير خصني نمشي للبلان ايكرون. On clique maintenant sur drapeau vert. Voilà. Voilà. On peut ajouter maintenant le son. Donc on peut ajouter le son. Donc quitter, stopper l'exécution. C'est bon. Quitter l'arrière-plan. J'enlève la position. Non, chez le son. On clique sélectionner le premier lutin. Donc comme ça, on passe son. Donc là, on le son, bien sûr. Le son, c'est bon. Donc même si le son, bien sûr, script son. Même si le son, regardez, jouer le son miaou. Donc là, غادي نحاول هاد الصون مياو الا دخلتها مع البوكل غتبقى تعاود، سينو نديرها في الديبار. يعني غادي يقول مياو وغادي يزيكتي لي زوط كوموند. دونك ندخلها اونتر لي دو، عاود نكرر. قلت الا دخلتها هنايا، دخلتها هنا غتبقى تعاود الصوت ما غيتسمعش مزيان. انا يبقى يتكرر مع واحد ريبيتيسيون اللي هي انديفينيمون، يعني غير. دونك هنا غنحاول نديرها بين لي دو، غليسي. فوالا. نمشي للدوزيام لا ميم شوز، ناخذ تا هو الصوت ديالو، عنده واحد الصوت ديفيرون، ندخل تا هو اونتر لي دو. نمشي maintenant plein écran. On clique. Voilà. C'est bon.